بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما عمرته ورميت منكدا في ذل الله ويديل لله ويديل الله ليدعوك كل هم وغم سينجلي بأزمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولاياتك يا علي يا علي يا علي وادركني بحق لطفك الخفي الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء الله سندي من عندك مددي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني يا باب الله أدركني يا حجة الله أدركني يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا ولي الولي يا مظهر العجائب يا مرتزى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك
برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. إلى الله حاجتي وعليه معولي كلما عملته ورميت منكدا في ذل الله ويديل لله لأدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولاياتك يا علي يا علي يا علي وادركني بحق لطفك الخفي الله أكبر. أنا من شر أعدائك بريء الله سند من عندك مددي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني يا باب الله أدركني يا حجة الله أدركني يا ولي الله أدركني بحق لطفك الخفي. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا ولي الولي يا مظهر العجائب يا مرتزى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين
يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين